خلي يطلعون خلي يطلعون خلي يطلعون، عندهم انتشار عندهم انتشار. يلا يلا حبيبي بسرعه بسرعه بسرعه، توكل حبيبي توكل عيني. يا جماعه المقدسات روح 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 بوجك بوجك روح روح روح. لحظه هوب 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 هوب. شنو؟ انتم منو؟ عصايب دقيقه، شو عندكم؟ معتقل حبيبي، مقدسات تهديد. يا اوقف باكر باكر هوب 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 دقيقه. شنو هوب شو عندكم انتم؟ شو عندكم اليوم؟ حبيبي اعتراض علي وعلى صوري باكر، عقب باكر سوري باكر محجوز عقب شوف لك ساحه شوف لك ساحه. صوري جايبيهن حلو، ساحه شوف ودوسوا عليهن، اذاني ما لكم علاقه بيهن. يلا دوس دوس علينا وتعال. يلا عندنا شغل حب بالخمسه، عند استعراض الفرقه المجوقله. روح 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 يلا روح. المقدسات جماعه المقدسات طلعهم طلعهم. يلا اطلع حيدر اطلع اطلع اطلع. ابو الهاون ابو الهاون لا هنا. ابو الهاون ابو الهاون ذب. اطلع حبيبي اطلع. ابو الحاديه ابو الحاديه لا تطبق. ابو الح شوف لنا شاب اطلع اتحرك. ما عندنا احنا هوسه ويوميه واحد شو اسمه، لا حبيبي احنا عندنا جدول سبت احد اثنين ثلاثاء، كل يوم من ايام الاسبوع مخصص لفصيل معين يطلع يستعرض وينتشر، وبعدين بالخمس العصر انا اطلع افرفر شويه. الجمهوريه مو مثل بعض الجمهوريات الاخرى حليم وباقي لا حبيبي. يلا حبيبي ابو السرايا. شكرا جزيلا. يعني اهم شيء النظام يا جماعه، والتقاطعات متي تعرف مرات واحد لازم ينزل يشتغل بايده. يعني كل ميليشيا تريد تخت السياده ماكو مشكله، بس بيومها وحسب الجدول والانتشار اللي ما تقدر تلاويه نظمه، والشغل مو عيب. اهلا بكم، تقدرون تتابعون برنامج كل جمعه الساعه 9 على قناه دي دبليو عربيه، وتقدرون تجاوبون على مسابقه البلاي على سؤال كم مره ذكرت اسم يمان بالبرنامج لحد الحلقه العاشره على هذا اللينك اللي راح نخليه بالدسكربشن باليوتيوب. تقدر تدوس اللينك وتروح تجاوب على السؤال، تحط اسمك ورقم تليفونك ومن هذه الاشياء حتى نخلي اسمك بالقرعه. وتقدرون تتابعون وكالات الاخبار وتتابعون ردود الافعال اللي صارت على الحلقه اللي فاتت اللي سولفنا بها على اللي يصير بالسجون العراقيه، ومنها تعليق وزير العدل على الموضوع، وطلب من جميع المتضررين بهذا الملف تقديم شكاويهم حتى يتم العمل عليهن. فاي واحد متضرر من هذا العمل واي واحد متضرر من هذا الملف يروح يقدم شكوى لوزير العدل، وزير العدل يدعي انه هو راح يسمع الكلام وراح ياخذهم وياخذ شكاويهم ويحقق بها. وتقدرون تتابعون صفحاتنا على وسائل التواصل الاجتماعي اللي طالعه هنا، وتقدرون تشوفوا لكم واحد عنده شوب تطفرون وياه تهريب بسبب اللي صار قبل 3 ايام، واللي هو سرايا السلام تعلن النفير العام انتشارا كبيرا لعناصر سرايا السلام. الجوزية التامة لسرايا السلام. انتشر المئات من عناصر سرايا السلام التابعة للتيار الصدري في النجف وكربلاء وسامراء. انتشار عناصر السرايا في بغداد وكربلاء والنجف بعد ورود معلومات عن استهداف أمن بغداد والمقدسات. هسه عندي حكي على السيد احكي له ترجع تتهدد المقدسات من جديد، لان سبحان الله كل ما واحد يحكي عليهم المقدسات تتهدد ويرجعون داعش والبعث والصهيونيه والمدسين. انا بس عندي ملحوظه واحده سلبيه على هذا الاستعراض اللي صار. الشباب بالسرايا ايش عجب ما لابسين كمامات وما مسوين تباعد اجتماعي. يعني قابل اسولف على هيبه الدوله اللي هيبه الحلبوسي اضخم منها. وطبعا انا اثمن جهود الحكومه وحليم اللي بعد كل خرق لهيبه الدوله يتجشم عناء نشر تغريدات العالم يسوي ميز عليها. تصفيق عدل ومقلوب للحكومه يا شباب، تصفيق عدل ومقلوب. بابا هيك واحد هيك واحد هيك حتى في حال انه ردت تسوي حركه سريعه لازم تسويها وترجع تكمل مكتوب. هيك اطمئنوا شباب بوساتي، اطمئنوا شباب بوساتي. بس والله دا اشوف شباب السرايا من طلعوا قبل 3 ايام ايش كان يسوون بالله، وليش طلعوا وين راحوا وين جو. غير الرتل هذا اي وين رايحين؟ للخضراء يمكن راح يزربون بيها. اشكرك ورده حبيبي ممنون والله، كل شيء هذول يصورون يعلقون. اشكرك حبيبي. شو يزربون بيها يا اخوي؟ ايش بيها الخضراء؟ طبعا هسه اجى تساؤل براسكم اعزائي المشاهدين، ليش صاعدين سيارات امريكيه وهم ضد الاستكبار الامريكي وليش بصادق حبي بابا؟ السياره الامريكيه شو مسوي لها السرايا؟ راكبيها وهاي الرساله اللي يريد يوصلوها للامريكا والاستكبار العالمي. نهزم امريكا بسيارات امريكا حتى نكسر عينهم حبيبي.
بس هسه انا ردفت افتهم السرايا ليش طالعين استعراض؟ هذا الاستعراض على شنو صار بالضبط؟ ايش صاير بالعراق؟ اعتبروني جاي من غير عالم وسولفوا لي ايش صاير، اريد تفاصيل، ليش صار الانتشار؟ وشنو نوع الانتشار؟ وايش صار بالانتشار؟ وكل شيء يتعلق بالانتشار، ليش هذا الانتشار؟ الانتشار له بعد محلي يمكن أن نصنفه تحت عنوان الشكل بمستوى أعلى ومستوى جديد من مستويات الصراع على السلطة والنفوذ. أولا انتشار سرايا السلام هو صراع على السلطة، يعني معقول بها مجال، خاصة أنه الجماعة دي يتعاركون على موضوع ال100 مقعد ورئاسة رئاسة الوزراء القادمة والحكومة الإصلاحية وكذا، بس بعد شنو بالله غيره؟ الكلام اللي قالوا كلام صحيح، قال احنا بنص ساعة نقدر، هاي مو إلنا، هاي الرسالة مو إلنا أستاذ نجم، هاي الرسالة للأحزاب والفصائل اللي تشابههم، فصائل مسلحة تشابههم بالقول وبالفعل وبالأفعال. زين أستاذ مهيب، والله احنا نقدر خلال نص ساعة نطلع 100,000 مسلح. مو نقدر. ثانيا زينة هذا سبب زوين، بس 100,000 شوية رقم مبالغ به. ملعب الشعب انتشر مثلا، لا 100,000 هواي، ما انتشروا 100,000، ماني ما حسبتهم 100,000. اي مواطن عراقي تشوفوا ما بيهم 100,000، يعني تباع عليهم بيهم 2,900 يعني هيك شيء. بعد شنو؟ الانتشار هو انتشار أمني وليس انتشار عسكري. ثالثا انتشار ليس عسكري، لأنه تعرف يعني الواحد يشيل قاذفات ويفتر، هذا دا يعايد المواطنين بعيد الحب. انتشار أمني اوكي، يعني هو اكو فد شيء صار فهم ما دا اقتنع صفاء، ما دا اقتنع. كمل. ما جرى اليوم من انتشار بعد تغريدة وزير القائد الحاج صالح محمد العراقي، نعم، والمعلومات التي تحدث عنها بنية يعني ما يسمى بهذا التنسيق أو فيما بين عصابات داعش وفيما بين البعثيين وبعض المندسين من أجل استهداف المراقد المقدسة. رابعا الوقوف بوجه عصابات داعش وبعثيين ومندسين اللي يريدون استهداف مراقد مقدسة. ها يعني مو لأنه طلعوا شباب هتفوا ضد سماحة السيد مقتدى الصدر أعزه الله لا سامح الله. لا صفاء، لا قديمة. هاي سوالف نور المالكي وحزب الدعوة والولائية ما حبيتها بصراحة. قديمة أحسها، يا تحكي عليه يطلع يقول لك بعثية دواعش. غير شيء اعطيني شيء مقنع. أستاذ صفاء، يعني من أين تأتي مصدر هذا التهديد؟ هل لديكم معلومات عن هذا المصدر؟ هذا الأمر ليس للكشف حاليا. نعم. ولكن أن استطعنا أن نتوصل إلى دقة هذه المعلومات نتيجة مقاطعتها مع الأخوة في الأجهزة الأمنية، والذين تبين لديهم أيضا أن هناك مخاوف يعني تحيط هذه المحافظات. خامسا احنا عندنا معلومات بس لو تموتون بنقول لكم بيها، نحب نترك لكم فضول الاكتشاف. زين اوكي، عوف الاسباب خلاص، هذا هو افتهمنا انه ماكو اسباب، اكو فد شيء صار ما حد يعرف شنو هو الا الراسخون في العلم اللي هم شعبوثي وغير جماعته. بس خلينا نسأل على الأقل يعني سؤال يعني يتعلق بهيبة الدولة والتدري، يعني احنا عايشين ببلد 40 مليون واحد، مو مال 100,000 واحد يسقطوه يعني بصراحة. يعني شو رأيكم بالموضوع؟ نسقوا هذول اللي نزلوا، نسقوا ويا الحكومة ونزلوا للشارع. وكان هناك تنسيق على عدة مستويات. الأول هو إعلان الجاهزية القصوى بالنسبة لكل عناصر سرايا السلام، وكذلك الترتيب والتنسيق مع الأجهزة الأمنية ومع قيادة العمليات ومع الجيش العراقي والأجهزة المختصة من أجل انسيابية هذا الانتشار دعما وإسنادا بالجيش العراقي والأجهزة الأمنية العراقية. حلو، يعني كان هناك تنسيق مع القوات الأمنية، ممتاز، لدرجة لا الداخلية لا الدفاع لا قيادات العمليات لا جهاز المخابرات ولا حتى الحشد الشعبي أصدر بيان. هسه على الأقل تغريدة تحفظ ماء الوجه. اكو ايش تهديدات وشنو نوعها لو ماكو. المفارقة الثانية اتصلنا بكثير من النواب والشخصيات السياسية ما كان عندهم أي معلومة عما يجري، بين قوسين مستغربين. شوف
هاي بس بالعراق، الميليشيات تستعرض بالتنسيق مع كل الأجهزة الأمنية والحكومة العراقية، بس بنفس الوقت الأجهزة الأمنية والحكومة العراقية ما تعرف بالاستعراض ولا عندها علم، ومستغربة من اللي يصير. ايش قاعد ميليشيا بالشارع منو شباب انغزينا منو شكو ما عرفوا بيه حالهم حالنا من الفيسبوك. الله وكيلك. واو واو واو، تهديدات أمنية على المقدسات وما حد يدري بيها، بس شعبوثي اكاونت على تويتر، اكاونت على تويتر ما تعرف منو هو. شعبو يا المشكلة هذا الاكاونت مرات تعارك وياي اني. اقول لك يعني اذا رجعت انا شو راح يصير بي؟ يابا انت هذا الاكاونت شنو دليلك؟ شنو هاي التهديدات؟ والله ما اقدر اقول، الموضوع سري بصراحه. زين اذا سري ليش نشرت عنه؟ والله اذا استعرض وكذا. زين انتم طلعتوا ما ادري كم الف واحد حتى تركضون ورا التعاون البعثي الداعشي اللي هدد المقدسات. ما لزمت لكم بعثي داعشي ابو دليفري. لا الدليفري خطيه، قاعد تركض كلها تركض ورا مسكين. يابا العالم مخبوص والصحف الاجنبيه تتساءل عن اللي صار. تعال صفاء التميمي الناطق باسم سرايا السلام، انت مو تحكي انجليزي، فهم الكره الارضيه ايش صار يا حبيبي. يعني انا عبرت عنها انذاك في تغريده على حسابي الرسمي بالانجليزي، كتبت وي ار فايترد نوت ماردرد. فايترد؟ صفاء ليش فايترد منو شنو فايتر؟ شوف هي فايترد هي كلمه بين كلمتين، لو فايترز لو فارتد، وهنا لازم تكون دقيق جدا عزيزي الناطق وتحدد يا هي منهن. فايترز مقاتلين، فارتد معناها ما وفايترد اللي انت قلتها هي كلمه ما لها وجود، واللي تشوف الناس بالشارع عباره عن فارتد. زين موردورد منو موردورد؟ موردورد حبي انت هسه دبروها بالعربي وبعدين يفهمون ايش دا يصير، وعو بالانجليزي. هسه تيار الصقري بتويتر دوخهم سطرهم طبعا يسطرنا. الاستعراض اللي يريد يرهب بيه سواه ما استاذ. فارتد فايترد فايترد. فهموني بالعربي شباب، هذا الاستعراض على شنو؟ هذه التفاصيل مو تهديد. وقبل خلينا نفتهم، المواطنين رعبوا اخي، عشنا برعب انه طلعوا السياسيين مستغربين ما يعرفون شنو الموضوع، الحكومه العراقيه مستغربه شنو هذا. انا ما اقدر اعتبر حضرتك مواطن. شنو ليش؟ المواطن شافنا يوم امس وكان بالعكس مرتاح ومطمئن انه اكو هيك قوه وما تزال هاي القوه موجوده، فاذا احنا بخير. حبي صفاء، المواطن الوحيد اللي يطمئن من يشوف هاي المظاهر المسلحه والقاذفات والهوانات هو ابو تشوب اللي يهرب مواطنين، لانه راح يجي رزق خير من الله. صفاء شنو هالفارتد اللي ما ينفه؟ بشرفك المواطنين اطمئنوا. طبعا هاي كانت عين المتحدثين اللي كل شيء ما فهمنا من عندهم غير المقدسات مهدده وما يقولون شكو. يابا ليش مهم منو مهم؟ ما حد يعرف شنو السالفه. ورا هاي الهوسه مال الاستعراض والتصريحات طلع سيد المقاومه الدوليه بمؤتمر صحفي من امام منزله من الصبح مثل ما تلاحظون اعزائي المشاهدين. هاي المنصه شكلها مخموطه بفرقه حزبيه ومضمومه من زمن النظام السابق، ما اعرف ليش يعني. الله رازقكم ببدل المنصه، او يمكن القوا القبض عليها من اجى التعاون الداعشي البعثي قبل 3 ايام. والحائط هنا مثل ما تلاحظ عزيزي المشاهد ليش ما حد يصبغه ما اعرف ليش. وهذا الواقف ورا السيد ما ادري ليش ما لابس كمامه، هم دا افتهم ليش. يمكن مجمد ما يضربه فيروس ما يطوب عليه طينو يوقع ما حد يعرف. بعدين انا بس انتم شلون راح تبنون العراق وحائط السيد ما صابغي وما مبني؟ اللي هاي علامة السوالف مال الزهد وتواضع وهاي اشياء، يعني هو يسافر بطياره خاصه هاي ما له علاقه. هذا لا هذا واحد هاي ما يسبق الحياة والله زاهد المهم ما لنا علاقه، اسمو هذا موضوعنا. طلع السيد حتى يسولف عن ملابسات الانتشار. يعني هي معروفه، المقدسات تهددت والسرايا نزلوا استعراض، فمن يطلع السيد مؤتمر صحفي وراه مباشره على شنو راح يكون المؤتمر؟ يسولف لنا على اللي صار، مو لو انا غلطان. يلا سيد حبيبي سولف شلون تهددت المقدسات وشلون ردعتوها. اولا مرحبا بكم. هلا بيك سيد حبيبي، هلا بيك سيد اغاتي، شلونك شلون امورك؟ احكي لنا منين جتكم معلومات التهديد وشلون واجهت التهديد؟ لان عندي تساؤل مهم، انتم انتشرتوا بالرصافه وشارع فلسطين، وينكم مقدسات بتقاطع الموال؟ زهير العطواني مدى كمل ليش كمل. اولا اوجه شكري
للأخوة في سرايا السلام على انضباطهم ومحبتهم. بس نعوف الحبيات على صفحة، عندنا موضوع مهم ومال غراميات. أعرف عيد الحب جاي بس مو مشكلة، مو هذا موضوعي. بس هاي صار مرتين تقول أولا سيد، أولا تجي وراها ثانيا، أو أولا أليف أولا باء، مو أولا مرة لخ، أولا لو حتى الرياضيات يتخربوا علينا. الإنجليزي راح لك فدوة ويا الناطق مالتك، أو في الرياضيات بحالها سيد فدوة أروح لك. واحكي لنا المقدسات شلون تهددت، ومنين وصلتكم المعلومات الاستخبارية اللي لا الأمن الوطني ولا الاستخبارات ولا المخابرات ولا التحالف الدولي ولا كريم عليه وجاوش وينك يعرف بيهن ولا أي واحد يدري بيها؟ مين؟ نحن مع التظاهر الإصلاحي، كنا ولا زلنا، والكل يعلم ذلك، لكن بشرط شنو؟ بشرط أن تكون سلمية. أشد على يد القوات الأمنية وأؤكد على الأخ الكاظمي دعمهم، أؤكد أن على الأخ الكاظمي دعمهم، دعم القوات الأمنية بكافة أصنافهم للتصدي للمندسين بلا تعدي على ممتلكات الخاصة والعامة وعلى القوات الأمنية وإرهاب المواطنين وتعطيل الدوام وتعطيل العمل وقطع الأرزاق. ما ايش تحكي انت سيد؟ انت عايش ويانا ويا منو ضد تعطيل الدوام؟ منو؟ انت وزيرك مو كان ينشر ماكو وطن ماكو دوام. بس لحظه اوقف، شو انا خذني الواهز وياك؟ احنا ايش دخلنا بالتظاهرات؟ احنا وينك واحد معطل الدوام سيد؟ اصلا التعليم تحول الكتروني سيد، التعليم صار عنت يا معود. دخلت كورونا والمسحه راح تصير شرجيه، صح النوم وين عايش؟ انت طالع مؤتمر ورا ما تهددت المقدسات، تظاهرات شو علاقه؟ وين قاعد ركز المقدسات متهدده وانتم نزلتوا للشارع وهسه طلعت بمؤتمر صحفي. احكي لنا شلون تهددت المقدسات هسه، تعطيل دوام وحرق اطارات وراح يقول لي هسه عادل عبد المهدي يجب ان يخرج، خلاص راحت ذيك. وين انت؟ ونحن لا نقبل المساس بهيبة الدولة. رئاسة الوزراء المقبلة، طبعا هاي كلها ببالكم شيء الموضوع اكيد 100%. رئاسة الوزراء يجب ان تكون اصلاحية من ضمن فسطاس الاصلاح. ندار ابني، ندار عينكم لي قدام يا حبيبي، راح يجينا منها هاون، ما اعرف شو يجينا منها فسطاس الاصلاح. فسطاس ايش دخل المظاهرات اعتديتوا على الانجليزي والرياضيات والنوف فوتتنا بالفسطاس. فسطاس عندك اعتداء جديد جوا ايدك بالفسطاس؟ ما كفاك الاعتداء على هيبة الدولة؟ لحظة صدق، انت ضد الاعتداء على هيبة الدولة باعتبار سرايا السلام من افتروا ببغداد كانوا شايلين وياهم هاونات مال مدقوقة مال كليتشة مو مال صواريخ. انت تدري بالقانون انا اسف بدي احكي بالقانون الاشياء بس يلا تحملني يعني زعطوط وخذني على قد عقلي. تعرف بالقانون ممنوع التجول بالسلاح الثقيل حتى القوات الامنيه الرسميه، يعني الجيش ما يحق له يشيل هاون ويفتر ببغداد. زين تدري بالقانون الجندي اللي يعبر على سيطره بسلاح غير مرخص ينحبس، الجندي ينحبس مو السيطره تنحبس، مو يجون يطقون تحيه لل سيد انت طالع بمؤتمر صحفي برا ما تهددت المقدسات، والشيء الوحيد اللي ما يجي بالطاريه هو شلون تهددت هاي المقدسات وشنو الدليل. وكل اللي قلته بهذا مؤتمرك الصحفي هو شكرا سرايا السلام حبيبي لدفاعكم عن المقدسات. حبيبي ايش صار؟ انت اللي شكو اكو لعبه ببجي نازلين الشباب جروب مدري روم والله ما ادري، وسولفت على الانتخابات والتظاهرات وشوي حبيت شويه تمارس هواياتك بالحكي على المتظاهرين اللي يعطلون الدوام اللي هو التعليم الالكتروني اصلا. وهذا يدل سيد انه لا كان اكو تهديدات ولا هم يحزنون، كل القصه اكو شباب بالنجف هدفوا ضدك ونور المالكي ادحج بيك والعصائب عندهم مشكله وياك بالبصره على الميناء، واحنا شويه شاقينا وياك بالحلقه اللي فاتت وقلنا عليك قمت ما تخوف، وهنا انت هرموناتك تغيرت ونزلت جماعتك حتى تستعرض بيهم وتقول شوفوني تراني سبع، تراني اخوف، تراني وكح، ديروا بالكم تحجون علي، ديروا بالكم تجيبون طاري، ترى عندي هاونات، والا بشرفك بربك
تريدني أصدق أكو تهديد لمقدسات النجف، شعبوثي يدري بيها والمرجعية ما تدري؟ يعني من كل عقلك. ومع كل هذا اللي سويته، العدد اللي طلع واللي قلته 300,000 وبعدين قلته لا 100,000 واحد بس 100,000 واحد، لأنه كان كلش مبين 300,000 كذب، والحقيقة كان أقل بهواية من 100,000. العدد كان كلش قليل لأنه أنت مو مثل قبل مولاي. ولقفنا فيديو راح أراويك من خلال الأعداد الحقيقية شلون كانت عيوني. أخاف بدي أشوفك فيديوهات بها عالم هواية، ترى لا يعني أنا صريح وياك، ترى أنت مو مثل قبل. مشاهداتك قلت. شنو المقتل؟ قيادة بيدك اليوم. وين العدد؟ وين السبادورات؟ ادينا منتظر صوتك. الحكي مداور بس نسيان تاس. اي وعبرها اطلع قدام حتى قالوا الدراسه سيد علي رايد صور الدراسه نزل وين العدد؟ وين السبادورات؟ ادينا منتظر صوتك. صوتك حبي صوتك بدنا نصور فضحتنا. نريد نسوي كراسه حمراء ندز السيد علي. حبي منتظر لا تقول وين العدد والفيديو مشتغل، هيك راح تفضحهم. وانت فضحتهم الفضيحه الزينه الله شاهد، بحيث قاموا يصورون الازدحام حتى تطلع الاعداد هوايه. وين ال 100,000 لعد؟ مدري 300,000 شو ما حد جاي، والجايين هم خطيه ما يدرون على شنو جايين اساسا. انا ادري انتم مجمدين بس يا اخي يعني هم يحطوكم كم نفر بالسيارات ويفرفروكم على شنو ما تدري على شنو. بس والله خطيه يا جماعه السيد. يا جماعة السيد خطية، سايرون منا أنا ما يسمعون كلامه لأنه قام ما يخوف. النوبة حتى سرايا السلام قاموا ما يجون، نصهم شافوا السالفة ضحك وهرمونات. الله يا رب تشرين ايش سوت، الله يا رب المتظاهرين ايش لعبوا ولعب، الله يا رب الشباب الناشطين والمحتجين على هذا النظام شلون خلوكم تحشدون وما حد يطلع وراكم. شكرا ماريانا، شكرا. الله على ايامكم الجميله، الله على عيد الحب والجمال والسعاده والامل والحياه الحلوه واللون الاحمر الذي يزقزق في كل مكان. الله على الشمعة البعيدة اللي قاعد تشتعل وراح تنتهي. الله الله. أنت بعدك هنا؟ أنا ما أقدر إذا ما أقعد الصبح يوميا وأسمع هذا اللي يسوون به هيك سكسفون اللي اسمه بإيحاء جنسي. الله الله. كمل اطربني كمل. الله. الشباب بالسرايا عادولي ذكريات 2006 و2007. يا ولد المشكلة بهذا الأسبوع عيد الحب، فأنا قررت أقلب هذه الحلقة إلى حلقة خاصة أستذكر بيها وأحن لهواية شخصيات أخذوا بهذا البرنامج المقسوم وصاروا ميز وذبينا لهم المايك وبعد ما قمنا نذكرهم. اليوم رئيسكم مشتاق لهم ويحن إلهم وراح يستذكرهم بعيداً عن صخب الحياة وضوضاء المدن. شكراً جزيلاً ماريانا وكثرة الترندات. الحلقة اليوم خاصة بالحنين. أريد أشوف اللي عفتهم إيش جاي يسوون هذه الفترة، وبما أنه إحنا بالفالنتاين والليلة حمراء، فويانا أول شخصية حمقاء حمراء أول شخصية حمراء. الله. Give me a minute because I want to focus on my friend here.
الله، أول شخصية أريد أستذكرها اليوم بهذا الألبوم العزيز على قلبي، العزيز على مقلتي، العزيز على أعضاء جسدي، عضو عمو صباح. عمو صباح عمو صباح عمو صباح عمو صباح الزمال وين؟ بعد على الميز لو ضامه، هم يجي وياك للبرلمان يلعب ويا اخوته خطيه، ليش تعوفه بالبيت؟ عمو صباح الزمال وين؟ صوت الفقراء شو اخباره؟ انا كنت شايل صوتهم، وانا كنت شايل صوت الفقير، وانا كنت ادافع عن الفقير. ما تجي بلحظه من اللحظات انه 12 سنه تلغيها، والله انت صرت بالعصايه، والله انت بالصادقون تريد تلغيني. لا، من اقول لك اوقف هنا على صفحه لا تصير مطي. وجهك شايف؟ ايه عمو صباح المطي هم جابه بالطاري صدق. عمو صباح المطي وين؟ ايه واخيرا رجعت احكي بيك وتطلع لي فيديوهاتك، بس عندي مشكله ويا هذا البرنامج قبل لا اسولف بالحكاء. البرنامج اسمه عن انسان، مستضيفين عمو صباح ليش؟ قوي عمو صباح مو انسان، عمو صباح فكره، عمو صباح صوت، عمو صباح اثر، عمو صباح المطي وين؟ شوف هو مهتم بالمطي لدرجه الامراه من سالته صوت الفقراء شو اخباره انها تبيها وشمر لها مطي على الميز. المطي نايم براسه بالوعي وباللا مطي، تقول عبالك اشرك يمشي والمطي وياه. عمو صباح جاوب السؤال، ايش سويت للفقراء بالبرلمان باعتبار يعني تاثيرك صوتي؟ لكن مره من المرات ذكرت انه انت تنافس الرومي والشيرازي. لا، انا اهم منهم. اغاني شيراز كملها ب 20 سنه، انا كملت تقريبا بسنتين. شمس تبريز، جلال الدين الرومي هذا العظيم، فد عقليه تخبل يعني، فيعني بقيت سنتين وياها. ربما هاي السنتين يعني بديت بيها بالبرلمان. يعني انا هسه بالبرلمان لو طالع بس بها كافي. فادك البرلمان بالكتابه كلش اعطاني وقت. اغاني شيراز، انت صوت الفقراء، تسجيلات صوت الفن، انت صرت عضو برلمان، لو عضو اتحاد الادباء والكتاب اللي يحبون الرموز الوطنيه ويدافعون عنها. رموز وطنيه رموز وطنيه يا ولو مو جاي يا ولو هسه مو بعدين طبعا انت اهم من جلال الدين الرومي وحافظ الشيرازي، انت وياك مصدر الهام اللي هو المطي استاذ. وبهاي المناسبه احب اسالك، عمو صباح المطي وين؟ شوف هسه انت جاي تسالون معقوله هذا راح للبرلمان حتى يتفرغ للكتابه وعاف الفقراء؟ لا حبي لا، شوف هاي خطه لاشباع الفقراء ثقافيا ومعرفيا، لانه غذاء الروح اهم من غذاء الجسد، لانه هو واحد من اهم انجازاته عمو صباح. طبعا استاذ وجيه، المعروف انه للشعر 16 بحر، بس الرقم اللي انت اكتشفته من بحور الشعر الرقم يمكن 27,000 28,000 وشويه. 28,000 كل يعني بحر يختلف عن البحر الاخر. 28,000 وشويه، 28,000 وشويه بحر. لاحظ عزيزي، هو ليش اكتشف 28,000 بحر للشعر؟ وشنو علاقه البحر الشعري بالفقراء؟ غير حتى يصيدون بهن سمك؟ شوف حبي، هو بحور الشعر العربيه كلهم 16، الفراهيدي سوى 15 بحر، اجى وراها الاخفش ضاف ال 16، بعدين اجى الامطش رجعنا ب 28,000 بحر. جاب لك تسونامي مال بحور. المعلقات اللي تعلقت على الكعبه ما بهنيك بحور. 28,000 بحر شعر. على هاي السالفه صدر القصيده لازم يلبس 72 دي. هو صوت الفقراء، تروح لما عندك بيت تكتب لك بيت شعر بمكان ما يحاسب الحكومه ويراقب عملها. عمو صباح، انا مشتاق لك وما اريد اتذكر ايامنا الغبره، بس اريد افوت وياك بشغله انت مسويها وقيقو ما يدري بيك حاليا، واعتقد انا راح احرقك. وهذه الشغله اللي هي ساحه التحرير ما نزلوا الا اكتملت نقول الثوره الفكريه مالتهم. جزء من هاي الثوره الفكريه انا وجه يعني انت احد مسببات الثوره او اسبابها خلينا نقول؟ لا، انا بالنسبه لي كنت عامل وعي، عامل نشر وعي، كنت صوت الفقراء كعوامل وعي. كنت صوت الفقراء بزمن كلها كانت على سنتها، وكلها كانت تدافع عن سيد فلان وشيخ فلان واستاذ فلان. انا كنت لا ادافع عن العراقي.
صحيح والله، اعرف ناس كانوا يشتغلون بقناه العهد، شغلتهم يدافعون بس على مالكها وصاحبها، ومن كانوا يشتغلون بالفيحاء كانوا يدافعون على مالكها وصاحبها، ومن كانوا بالعراقيه هم كانوا يدافعون على الاب مال الحكومه بوقتها لانه هو كان مسيطر على العراقيه. فذولا بس ما اتذكر منهم هم. قيقو سمعت حبيبي؟ التظاهرات التخريبيه الامريكيه الجوكريه العميله اللي قاعد تستهدف الحشد الشعبي المقدس والدين، هذا عمو صباح واحد من اسبابها. عمو صباح طلع جوكر مدفوع من سفاره وعميل. قيقو الزم عضوك. ركز. بعدين تعال عمو صباح تعال. وين الوعي والثوره الفكريه اللي سويته ببرنامجك طلعت علم تظاهرات؟ شوف، وبحاله واحده بس تكون انت واحد من اسباب ثوره تشرين، انه الناس شافوك وصلت للبرلمان بعد ما تحملوا هيك مهزله فنزلوا الشارع وطلعوا عليك. جر عمو جر منا، كنت مشتاق لك وانت بالاشتياق. دعوني افتح الالبوم لاستذكر شخصيه اخرى حنينه. الشخصيه الاخرى هي الله اخبارك ايه حبيبي؟ طمني عليك حبيبي. لك انت وين انت شنو اخر اخبارك؟ والله طالب من ابطال المحررين لن يكون عميلا الدخلاء. تفضل اخرج، ما علاقتك بالعراق؟ أيوة. هو الذي البادي اظلم. والله سوى دكتور عبد الرزاق يا دكتور، لو سمحت لي، لن اسمح لك ان تصادر هويتي. اعرف مع من تتكلم. انت الكذاب. انا لا خليني اسال. لا ابدا انسحب. لا دكتور اسمع دكتور، لا دكتور عبد الرزاق. هذا تعوفه تجي ورا 800 سنه ميت خوش عيني ميت. ها عيني خوش عيني جاي يسالوه ورا الموت من ربك؟ هذا يسالوني من ربك. افتح الجفن انا انسحب، انا اطلع من هذا القبر. اسمح لي انا خاطر القبر، اسمح لي انا انسحب واخر ما رقد ليش قبر يتوجه لي كذا مالي. انا سمعت والله هيك صياح يتعب والله. ايش قد يصفوا لك انت عليك صياح؟ نكمل الالبوم ونشوف اليوم الصور الشخصيات اللي انا مشتاق لهم وصار لي هوايه معايفهم. الله لا تكرف كرف صحبان، لقط زين صحبانك. عزوز حبي عزوز، اريد تسولف لي عن العواطف الجياشه، بما انه انا عواطف اليوم جياشه. اذا ردنا نقدم الجانب الانساني، عزة الشابندر شلون يقدم نفسه؟ شكرا لك ولقناة آسيا والكادر المتعاون معك. كإنسان أعترف أنه عندي عاطفة، وأحيانا العاطفة تتفوق على الموقف. يمكن اللي يفترض أن يكون متوازن أكثر. أحب الفقراء هواية. أكثر إنسان بطيء بالحياة وما تتعارك وياه عزة شابندر. إذا طب وياه بعركة فأرجوك احترم نفسك. أنا لست هنا بصدد إنه أقول كلمات بذيئة تجاه أي شخص أمامي، ولكن إذا ما تجاوزت فراح أرجعك بيمناوي أطشر لك صفحة وجهك. فأرجوك تجاوز لا تتجاوز، ترى أضربك 100. بطيء عزة شابندر، بطيء كلش بطيء. من يجي مو شقة بغض النظر. ذاك اليوم سمعت فيديو مالته، بالغلط شغلت الفيديو مالته وانا دامشي بالسيارة دامشي، والله نعست. مو شقرت تنقلب لانه ما بطيء رجال ينعس احكي سريع. انا اسف تبعتك، اعتذر. كمل. لاحظ لي السياسيين بالعراق كلهم يحبون الفقراء من طرف واحد. زين ليش ماكو سياسيين يحبون الزناقين؟
افرض انه انت انولدت زنقين، مو ذنبك، يعني مثلا ابوك هذا العامري، جيت للدنيا لقيت هذا العامري بابا زنقين من هو صغير، بابا من هو صغير في فمه ملعقه من ذهب، بابا يعيش بالمنصور والجادريه، متعود هذا العامري من هو صغير، متعود الرجال ما يقدر، ارستقراطي، عنده لوحات بالبيت وعنده يشرب العصير يشربه بقلاص هذا ابو القعاده، ويعني يجي صباحا ويتناول القهوه، تعرفون يعني هذا العامري طاق الرجال من زمان زنقين الله موفقه، يعني تخيل ابوك هذا العامري وجيت زنقين، تقعد تباع السياسيين ولا واحد بيهم يحبك، كلهم يحبون الفقراء. حسد عيشه هذا اخي شنو؟ انا اريد اسوي تجمع منا ورايح مال محبي الزناقين، خطيه ليش يبقون هيك؟ اعزائي الزناقين منا ورايح انا راح اقوم احبكم. اي زنقين عنده اي نقص بالمشاعر تواصل وياي وانا مستعد اداريكم بالاسعار اخوان. ولا عبالك انا احبك لانك زنقين، لا انا احبك على مد فلوسك. واذا صلخناك من فلوسك راح تصير فقير، واذا صرت فقير عزت وعبو صباح وهذا كلهم راح يحبوك، ما يحبون فقراء. شو تريد بعد؟ بالله عزت كمل سالفه انا احب الفقراء وقاعد بالايجار وانا ما اقدر وما عندي فلوس ولا بالله كمل. يعني هذا البيت يعتبر مترف؟ لنفرض معلومه؟ لنفرض هذا البيت انا شاريه 2012 اليوم احنا 2020. نعم. لحد الان انا ما مكمل اقساطه. ماخذه قسط يعني؟ ها؟ ماخذه قسط. ايوه مشتري قسط. نعم. من الاستاذ اسامه عاشور. نعم هذه زين ذكرتيني. ب 2002 قبل 2000 اشتريت لاولادي بيت بالمورجج، اليوم احنا قاعد 2020 الى الان ما مسدد. اوف يشهد الله. ما تقول لي دلالك منو انت؟ ما تقول لي منو دلالك انت؟ بيت بالعراق مدري بوين، مدري هذا البيت ما اعرف 9 سنين ما مسدده، بيت ببريطانيا من 2002 وبعدك ما مسدده، يعني صار له 19 سنه، ما تدلينا عليهم ذول شو حيل متساهلين ذول. زين والله ذكرتني على بيت بريطانيا، والله ناسي عنده بيت ببريطانيا ومطلوب عليه اقساط، عالم طبق فلوس. ما تقول لي كم بيت ماخذ بالاقساط؟ قفيص مال مسكوفج انت، مدمن ابني تشتم اقساط انت؟ سدد وسام عاشور خطيه الرجال، تعسر المسكين. اخي جرب غير اشياء بالحياه غير البيوت بالاجل، سوي مغامرات، فوتوا بمطبات، اكتسب تجارب بالحياه ولا تبقى بهالسوالف العتيقه والعبثيه. انا مر بمطبات يعني شايفه الله بيها بكل صراحه. 19 سنه اقساطك مال بيت وتكفر؟ يا مطبات هاي حبيبي. الفقير شو يقول خطيه؟ يا مطبات اللي مار بيهن انت استاذ. انت القسط مالتك كارت بموبايل ابو 5 بالشهر. شنو نوع المعاناه اللي عندك؟ لو هاي جايه تكمل السلسله وحمله البي ار مالتك مال اني والله شفت فلان ملك، بعدين شفت فلان رئيس، فشفتهم خلصوا فصعدت فوق. عزت لا تقلبها بينا معود، برنامج عالي ورمضاني وش طببني انا بعد راح يسوي لي مشكله ومنها عيد الحب وانا مالي خلق والله العظيم مشاكل. اعطيني ميوزك خليني اريلاكس شويه. جو بلاي. الله عليك الله. لا ما ادري اشوف مرة. سيد عمار الحكيم. عمار الله عمار يا بس اعيط لانه دا اعيط بيك ترى مو مشتاق لك هذا. عمار محارب الاشرار، قاشط الزنجار، المحافظ على النفط والآبار، الذي يعتذر منه الأيتام والكبار، وأي شيء بي آر. عمار أنا قبل سنتين اكتشفت أنه تيارك عريض وواسع سيدنا ومنفتح، وراها قررت أنه إحنا فيناتنا نبطل سالفة الواسع والعريض، لأنه شنو يعني قلنا نستحي وهالسوالف كبرنا وبعد ما يصيروا شيبت وهاي الأشياء. بس أنت سويت شيء. انت سويت شيء انا كاحمد البشير وبرنامج عائلي ومحافظ لا يمكن ان نتنازل عنه. سيد عمار خلينا نحكي بالسياسه. برايك سيد ما هو شكل وحجم التحالفات السياسيه القادمه؟ تقديرنا الذهاب الى التحالفات العابره للمكونات، التحالفات الطوليه. هذا التحالف العابر قوى الشيعيه والسنيه وكرديه وتركمانيه يقابلها أيضا تحالف
طويل أيضا فيه من كل هذه المكونات. بالضبط. احنا نريد تحالف طويل طويل. احنا التحالف القصير يعني مو حلو. بعدين ما يمتد بالداخل وما يوصل لأبعد نقطة التماس ولا يدخل لعمق المشاكل والأزمات الضيقة. التحالف القصير ما يمتس، مو حلو، يحتاج مقومات سياسية الله يشتغل. بينما التحالف الطويل يعني لا، يسد ويمد لباقي المناطق والمحافظات ويسوي رعشة في جسد العملية السياسية وتحت مظلة العرس الانتخابي، خصوصا إذا كان التحالف عريض. لاحظ انه انا بعدني داحش سياسه واتحداك اذا اثبتت العكس. يا اخي ولا ضير في استخدام الاصبع لاغراض التحذير وما شاكل ذلك. والتحالف الطويل من يدخل بالعمليه الانتخابيه راح ينتج اصوات انتخابيه مو انتخابيه، المهم اصوات حبيبي. واحيانا التحالف الطويل من يدخل في رحم العمليه السياسيه يحتاج الى واقي من التدخلات الخارجيه حتى ما يصير حمل كبير للمسؤولين، وبعدين وراها يصير اجهاض سياسي والمشروع يروح كله، انه بالمشروع يصير عقيم وندخل بدولة من المشاكل والصراعات البرلمانية. هذا التحالف السياسي لازم المتحدث مالته يخلون عيسى. سيد عمار لاحظت احنا قد مشتاقين لك هنا، والله شاء الله يفتحها بوجهنا من بس تطلع انت، والله سبحان الله هيك شيء مسهله رب العالمين فاتح لك اياها هيك. سيد عمار بس تقول سيد عمار هيك طوب تمزلق هيك طب. سيد عمار محارب الاشرار، قاشط السنجار، المحافظ على النفط والآبار. وبعيدا عن عمار وقريبا من النفط والآبار، تعالوا عندي لكم فقرة فهقان لها علاقة بالنفط. كده يا قلبي حتى مني كل حاجة give me that please. كل حاجة حلمت بيها. أهلا بكم في فقرة الفهقان. Thank you ماريانا. كده ماريانا the handle is on the other side. How can I drink the tea now? Next time this handle should be on this side, my side, to the window side. اهلا بكم فقرة الفهقان. اكو شركة اسمها اونا اويل. هاي الشركة هي واحدة من الشركات اللي استلمت عقود النفط بالعراق من سنوات بعد 2003. بسنة 2020 صارت فضيحة. اكو محكمة بريطانية حاكمت وادانت مدراء اثنين وحكمت عليهم. واحنا شو علينا هنا ببريطانيا ومحكمتهم؟ اللي علينا يا عزيزي المشاهد انه هذول الاثنين مدراء بشركة اونا اويل، والمحكمة البريطانية أدانتهم بتهمة التآمر مع مسؤولين حكوميين عراقيين ودفع رشاوى لهم بملايين الدولارات حتى يأخذون عقود النفط. تخيل قضية فساد بالعراق، بريطانيا لكفتها وحاكمت اللي عندهم جنسية بريطانية من المتورطين بيها وإحنا ما ندري. إيش قد كانت شركة اونا اويل تدفع رشاوى لمسؤولين عراقيين بحسب اللي يحشون، طبعا مو بكيفنا احنا ما نحكي من عندنا يعني. تفضل حبيبي. تطور الامر يعني وصلت هذه القضيه دفع فيها رشا يا استاذ احمد قرابه ال 100 مليون دولار. 100 مليون دولار. 100 مليون دولار الشركه دافعه رشاوى لمسؤولين عراقيين. تخيل 100 مليون دولار هاي الرشاوى فقط، لانه مبلغ العقد والفوائد اللي تجي من عنده بمليارات الدولارات. والاكثر من هذا هو تفضل هيئه النزاهه العراقيه، انا دخلت على موقعهم قرأت تاريخ هاي القضيه، لقيتهم يقولون وذهبنا إلى بغداد ولم نجد لشركة اونا اويل موقع أو مكتب. يعني تخيل هذا بايق، هل قد نسوي مصايب وبايق أموال العراق وما عنده حتى مكتب. بدك تشوف الفساد إيش قد سهل بالعراق، تجي تشيل مليارات وانت حتى مكتب ما مسوي ولا تسوي ولا تحتاج. ويقال أيضا أن الرشاوى اللي اندفعن كان أكثر من 100 مليون دولار. بس إيش قد أكثر من 100 مليون دولار؟ تفضل حبيبي تفضل. يعني لو اليوم اونا اويل
حجم الفساد الليبي الرشوة المقدمة 150 مليون دولار، بينما هناك عقود أنا اطلعت على عقدين وهميات لإحدى شركات جولات التراخيص ب 300 مليون دولار. 150 مليون دولار بس الرشوة، وبعقود أخرى أكثر من 300 مليون دولار بس الرشوة. تتخيلون ايش قد دولار دا يروح من عندنا؟ هاي الرشوة بس الرشوة، مو مبلغ العقد والأرباح والفساد اللي دا يصير بيه. لا هاي بس الرشوة حبيبي. وطبعا غير دول تكتشف وتحاكم مواطنيها اللي متورطين واحنا ما ندري، او ندري بس مغلسين وما نكتب تقارير صحيحة بهذا الملف. ولذلك في 2016 مبادرة الشفافية الدولية علقت عضوية العراق، لأنه تقرير العراق بوقتها اللي أصدره عن النفط كان تعليق ضعيف وشبه مفبرك حتى ما تطلع الفضايح على أساس. بس اللي قفنا وما رجعت العضوية إلا بعد 3 سنوات ب 2019 يعني. والعراق لحد الآن في كل سنة ما يصدر تقرير الشفافية الدولية حول النفط بالوقت المحدد مالته، حتى تستمر عملية التزوير بالتقارير ودفع مئات الملايين من الدولارات كرشاوي لمسؤولين عراقيين اللي لحد الآن ما تحاكموا ولا دخلوا سجن. دا تشوف ايش قد دولار دا يضيع من عندنا كل سنة احنا استاذ؟ اجمع الأرقام اللي طلعت هنا استاذ ويا الأرقام اللي طلعت في فقرة الفقان بالحلقات اللي فاتت استاذ، واريدكم تطمئنون، حيل اطمئنوا استاذ، بوساتي لكم، تحياتي، اطمئنوا، خليكم ويانا ورا الفاصل. أقلب بالصور وتطيح الهموم. أهلا بكم مرة أخرى لإكمال مشوار الاشتياق والحنين ومن عزاءات الحياة هو الحب والدين. وبعد أن خذلني السياسيون والإعلاميون والما يدرون بالحب، سألجأ إلى رجال الدين الذين مروا بهذا البرنامج ولم نسمع أخبارهم منذ زمن بعيد. أنا آسف سيد عمار، أنا مضطر أقلبك، كان بدي أقابلك وأقعد مدى الحياة، ولكن شو اسوي، هذا شغل وهاي دنيا يعني، ما اروح اعيش، ما اروح حمام، ما اكل ما اشرب. انا اسف سيد، انا اسف، كان بدي المسك واحضنك واقول لك انا يتيم انا يتيم، بس والله ما اعرف شلون يعني. انا اضطر انتقل للوراء. الفارغ الله. ساد give me ساد. الشيخ خالد الملا، هلا بالشيخ، شنو اخبارك؟ ايش تسوي بحياتك غير اللحاق بهذا العمري؟ أنا كسني عندي ثار مع الأمريكان، ثار كبير على أقل تقدير. أنا كسني يعني ها راح أحكي لك هسه أنا باعتباري سني، ها يعني باعتبار الخطاب السني. أنا كسني على أقل تقدير الأمريكان، إي لا أنا كسني بالخطاب يعني قصدي على أقل الأمريكان أسقطوا النظام السني في العراق. أنا كسني الحكم السني في العراق أسقطوا. يعني حزب البعث كان سني؟ بس مو حزب البعث، النظام، الدولة يعني. النظام هو شكل الدولة من النظام مئات السنين سني، واللي يقول لك مو سني هذا يجامل. أنا كسني. مرخصتك استاذ، دقيقة حبي افتهمنا التسني، ندري التسني، هاي ملابسك مال سنة واضح يعني، هاي لفة العمامة هاي اللي هيك هاي مبينة مال سنة، شكلك رجل دين سني مبين استاذ. اكو واحد قال لك انت درزي زرادشتي طاوي، لو لين تشتغل ويا هذا العامري وايران فمهزوزه ثقتك بنفسك. هذا قاعد بالبيت كل شويه يقعد ولده منهم، ابني انت نميت تراني سني. اي بابا احنا ندري، احنا ولدك، بس عرفنا ننام. لا والله بابا انا سني بابا، انا سني بابا، افتهمنا. روح جاوب هذا العامري قاعد يقول عليك، روح يا ول، صدرتني يا ول آرائك ما خلت فكره براسي يا ول يا ربك انت شو تريد؟ حلك الله لا تقدى ولي. خالد اكو سؤال مغرض، بما انه انا جاي اقلب دفاتر الحنين واللهفه والذكريات. رب سائل من جماعتك يسأل ليش لحد الان ما حصلت لك فد منصب زين، حزب زين، فصيل مسلح زين، مغنم زين، ولا غنى لك نور الزين؟ جاوب، طلع اهات قلبك ومظلوميتك، ليش لحد الان قاعد دتش على شو اسمه على صبه؟ فانا طايح بين حانه وما من قوته هن بالعامي احكي لك اياها. زين. السياسيين الشيعه خاصه في الغنائم بقول لك انت سني، يقول لا هذا سني، انا اقول لك اياها بصراحه. بالغنائم قصدك المناصب؟ هسه
اي غنيمه مو شرط منصب يعني اي غنيمه، وهاي يمكن انا اول مره احكي لك زين، اول مره احكيها لك. نعم. في مثل هذه الاوضاع ليش هو الانسان المن يشتغل بعد غير حتى يتصدى، غير حتى يكون في موقع يليق به. أصفق لك بالمقلوب وأنت ببوري كبرى مضروب. مغنم واحد ما انطوك، مغنم واحد. غنائم، يدور غنائم، معركة فيها عندنا. انزل لقط قلب وشوف شو عجبك. زين أنت بس أدي أفتهم، ايش معنى ما عندك فصيل تسترزق من عنده؟ ايش بيك؟ كان جمعت لك فد 200 واحد على ابو والله انا قاتلت ومشيها رزقه حلوه، والفصيل اللي يجي رزقه وياه يا اخي. قفل الا اصير رئيس ديوان وقف السني، قفل الا اصير رئيس ديوان وقف السني. عباله من يطلع على قنوات الاتحاد يوميا ويقول لهم انا كسني انا حيطوه هذا المنصب، لانه ذكرون هيك يصفنون منو عندنا سني بالعراق، منو عندنا يبغون القناه يطلع خالد الملا. انا كسني انا والله يمكن هذا يا ولد خلينا نعطيه المنصب هذا من رئيس ديوان وقف السني خطيه. ايش هذا هو يقول انا سني. ما قفل ما انا اصير رئيس ديوان لا تطوفي احسن مني لا تطوفي احسن منك. العب لي ميوزك تلاخ. Change, I don't like this. Change, something romantic because I'm very angry. دعني أشتم قليلا من الورود. وين اليوم الحنين؟ ألبومي الكبير، ألبومي الحلو. منو بعد الكبير الصغير. سأفتحك لتتحدث لي عن واحد صغير، والصغير كما يقول نزار الفارس يظل طول عمره صغير، عمره ما يظل كبير. جلال الدين الصغير، الله جلال الدين الصغير. جلال وين ما وين تسوي؟ جت مسلته الفترة هاي، صارت تظاهرات وعادل عبد المهدي طار. شلون حالتك النفسية قل لي؟ بل ويقال أن من أطاح بالسيد عادل عبد المهدي مو تظاهرات ولا هذه الإرادة اللي يحجون عليها التشرينية وكذا، لا من أطاح بهاي الفقيه الصينية. تظاهرات لا يمكن لها أن تسقط شيئا يعني أقولها بصراحة يعني. تظاهرات سقطت حكومتكم الشرشوبة هاي، ذلتكم، فضحتكم قدام العالم وراوت الكرة الأرضية كلها أنتم شنو من ملة. كبيركم القاعد بغير دولة باق هوا وقام يغرد منك. المتظاهرون مخربون، اضبطوا الأمن، الوضع سيتعرض إلى ضربة، اضبطوا الأمن خربت بينا. ولهذا السبب واحدكم هالقد ما متحامل على تشرين، هالقد ما متحامل عليهم، بعد ما يقدر حتى يذكرهم، ما يقدر حتى يحكي بالاسم يعني خاف. أراويك شلون متحامل ومنهار ومهزوز منها وحاقد عليها. أنت بالذات هاك شوف. وش أقول لك، احنا ثوار واحنا منتفضين، المخدرات تدخل. أنكم لا تريدون أي استقرار في هذا البلد. السكر يدخل. برنامج للإحراق وإشاعة الأخلاق المبتذلة. متظاهر يخرج يريد أن يعيد وطنا يعطل دوام المدارس والدوائر الحكومية وإشاعة الانحلال الخلقي. تلاحظ شو مسوي بيكم تشرين؟ تشوف شلون لعبة بيكم طوبة؟ تشوف شلون تجيكم حتى بأحلامكم؟ برأيك هاي ما مسوية شيء يا صغير؟ وهذا يا عزيزي يا صغير اللي عشتوه تعيشوه من تناقض وهستيريا يسموه فقدان التوازن اللي تشرين سويته بيكم. هو هذا. لا دولي شو تصفق لك؟ قبل لا اعوفك وانهي الحلقه عندي شغله وياك مهمه. جلال حبي، تدري انا ايش راح اسوي هسه؟ Give me soft music. تدري انا ايش راح اسوي هسه؟ اكيد ما تدري، لانه انت ما تعرف الغيب ولا قارئ افكاري، واني مليء بالمفاجآت بصراحه. حضر حبوب الضغط مالتك واسمع هاي. شوف حبي اعطيني زوم خفيف علي هيجي، اريد ادخل علي هيك خفيف على كيفك، لانه اردباء على جلال عين بعين. تعالي
حب جلجل، انا راح اجيب سناره واتصيد بماء العكر، واذا طلعت من هاي السالفه عاتبني. انت مو امام جامع براثه؟ اكو موقع اسمه وكاله انباء براثه، اللينك مالته يشبه اللينك مال جامع براثه، وجميع قراء الموقع اتفقوا على انه الموقع كان تابع لك. ومن دخلنا للموقع لقينا جامخانه مال اخبارك ومقالاتك، فيبدو الموقع مالتك. هسه يجوز مو لك، الله اعلم. هذا الموقع بصراحه بإساءة كبيرة جدا لسماحة السيد مقتدى الصدر أعزه الله، لأن بهذا الموقع أكو مقال بتاريخ 26/5/2008 عنوانه عنوانه مقتدى الصدر ولعنة القادسية. يتحدث هذا المقال عن رسالة كتبها السيد مقتدى الصدر أعزه الله يشكر بها صدام حسين. نعم أكرر، رسالة كتبها مقتدى الصدر يشكر بها صدام حسين. هاي شو وقت بزمن النظام السابق، وهذا نص الرسالة اللي ناشرها موقع انباء براثة. حطه بوجهي هذا، شوفه زين. سماحة السيد مقتدى الصدر جاي تشوف، أنا بالنسبة إلي مثل اتحاد أدباء النجف وحليم، أرفض الإساءة للرموز الوطنية وما أقبل يصير هيك اعتداء سافر على السيد مقتدى الصدر أعزه الله، أعزه الله مرة أخرى. أما جماعة هذا الموقع مدري ناسين يحذفون المقال، مدري ما أعرف بصراحة، ما ندري خوش زلم وما يخافون، ما ندري السيد كبر والله ما أعرف. أنا ما أدري بعد، أنا ما أحب أخوض بهاي المواضيع، تعرفون يعني هاي ناس راح تتهدد مقدساتها رأسا. فأروح أحسن وأخليكم المقال على صفحتنا بالفيسبوك، وراح أنزل رابط بصندوق الوصف باليوتيوب. تصبحوا على خير. يا أخي بس لحظة بس المقال يا جماعة continue play music I want music. يا أخي بس المقال يا جماعة تدرون شكو بيه؟ تدرون شو يقول؟ شو يقول ففي الوقت الذي كان لا يزال الصدريون يدعون أنهم جاهدوا صدام، تجيء هذه الرسالة من مقتدى التي تدعو لصدام بالحفظ وتقدم له آيات الشكر والعرفان. يلا تصبحون على خير. بس تدرون هذا المقال شو يقول؟ تدرون بعد شو يقول؟ شو يقول؟ أن ما تحمله رسالة السيد مقتدى للقائد المقبور صدام تطيح تماما بما ملأ الصدريون لأجله الدنيا صخبا وضجيجا. يلا تصبحوا على خير. بس تدرون بعد شو يقول؟ ابداعتي والله، بس ابداعتي بعد شو يقول بعد حين يكون التاريخ الصدري على هذه الحقيقة، فلماذا ترمى بيوت الآخرين ممن جاهدوا النظام الصدامي؟ يلا تصبحوا على خير، اطمئنوا بوسات.